والسؤال هو: من هو الفنان الذي لعب دور علي بحر في مسلسل أهو ده اللي صار؟ محمد فراج. محمد فراج. إجابة صحيحة. برافو عليك يا عائشة. مين اللي ألف المسلسل ده؟ معرفش المؤلف بس أعرف الأغنية. يا نهار أبيض. لا، لازم تعرفي المسلسل ده حلو جدا جدا، واللي أنا بتفرج ألفه عليه. الكاتب الكبير عبد الرحيم كمال، ونحييه كلنا. نتيجة 90 سويدي، الليسيه 30. ودلوقتي عندنا سؤالين في الأغاني الموسيقى،